هو السيد وزير التربية والتعليم لما اتخذ قرار ان هو الناس اللي هتطلع معاشات من اول 1 سبتمبر 1/10 مش هتطلع، مش هتخرج على المعاش وهتكمل لغاية اخر اغسطس، اللي هو اخر شهر 8 يعني. وده معناه ان سعادتك عندك عجز صارخ في مدرسين التربية والتعليم. هو موجود والناس كلها عارفاه، لكن انت ما اعترفتش بيه. طب ما لو انت بتعمله ده اعترفت بيه. يقول لك ان انت عايز تخلي الناس اللي طالعه على المعاش تكمل معاك السنه، معناها ان انت كده عندك عجز. طب سعادتك العجز ده ليه ما تسدوش بتعيين الناس؟ طب انت مش عايز تعين، طب اعمل لهم عقد السنوي بس دايم، ما تشغلنيش في الشتاء وتقعدني في الصيف وتقول انت شغال بالحس والناس ما بتقبضش الحس. طب ما تعمل لي عقد دايم سنوي، افضل معاك بعقود بلاش تثبيت، واخد حقي كامل مكمل زي ما الناس بتاخد وتأمينات وكل حاجه. ما كل الناس شغاله بعقود، ايه المشكله؟ بس الناس تبقى مطمئنه ان قاعده شغاله، ما اجيش اشتغل في الشتاء وفي الصيف ما الاقيش اكل. طالما في عجز ما في مجال للسد، ولا انت عندك مشكله انك تعين الناس، ولا حتى لو بعقود؟ انا مش عارف صراحه. تقعد ليه ناس تهلكت وخلاص تعبانه وهتطلع على المعاش تزق نفسها، تقعدها ليه؟ تجبرها ليه انها تقعد سنه كامله؟ طب ما تخلي الموضوع اختياري، ليه تخليه اجباري؟ مش مفهوم والله. يتوب علينا ربنا.